جبتها للرقية وطلعتها من بين 1000 رقية ورقية. عفية عفية بابني ورفعت راسي. اي مو على اساس مطلع كتال ابوه من بين 1000 مجرم. وداعتك شوم ابو الرقي راد يغشني من طين وحده صغيرة، قلت له شلون؟ مو سعدوني ينغش بالرقي، الرقي ينغش بسعدون. عفية عفية بابني ابن سوق. ابن سوق اذا حطيتيه بدكان مال علوج ونسات اللي تيه. وداعتك شوم ضوقني وحده شكر، قلت له هي وزن لي اريدها رقيه على 60. حبيبي ماكو ترى شيء اسمه على 60، على السكين. هو قلت له على السكين يعني اقصد الحق ب60، ايش بيك؟ عفية عفية بابني بطل بطل ورفعت راس. يوم انت ما شفت ابنك النشمي شلون تسلق البيكه مال الرقي، تسلقت وصعدت واشوف لك وحده لينه اطبطب عليها، طلعت علباتها بالرقي، خطيه دا يدور وياي، شمرته هيجي وجبت هاي. صغير يفضوها ونقعد وناكل الرقية عاد. عفيه عفيه بابني اللي ما ضيع تعب بترباته. هي هاي الهزوجه. انت سبع من يومك وانت صغير انا شربتك حليب سباع. هاي حليب سباع وهيك لو قواطي شلون؟ وصرت هسه سبع ابن سبع وما حد ياخذ حقك. دطيني الرقية وقعدوا ارتاحوا فدوى اروح لك، دطيني اياها خل افتحها جيب. يلا يا يابا. شلون مشتهي الرقي؟ اي هسه تفتحها وتاكل ومليون عافية. الله يعافيك يوم اختاريت احسن خواتها. رقيتك طلعت فطيره. شلون؟ معقولة؟ معقولة ابو الرقي بدل الرقية برقية فطيره؟ لا مو ساعدوني اللي انظلم، اني يغشني ابو الرقي، هاي جريمة نكراء ما ينسكت عليها يوم. لازم تاخذ حقك وليدي، انت سبع وابن سوق، لا تخلي واحد ياخذ حقك. ابشري يوم راح امر على حقي واخذه، بس اخاف ما القاه. ابني هيك ناس ما ينسكت عليهم. ها ودير بالك تروح وحدك، اخاف ويا جماعة ويروحون يولوك. خابر عمامك وخلي يجون وياك. هي معودين دقعدوا ارتاحوا هسه وبعدين العصر خططوا الهجوم. دقعدوا تصفية. اي صدق يوم هسه جاي انا تعبان، عود العصر اتمشى له واخذ وياي فتوثيه. ما يخالف يمه، هسه الرقية ما راح تاكلوها لان طلعت فطيره. قومي جيبي لنا البطيخه باردة هسه بالثلاجه. البطيخه مال البارحة ذبيتها بالزباله لان طلعت خربانة. شلون؟ والزملك شلون راس رقيه؟ كان يطلع راس طلعت راسه دا يدوروا. يما انت ما شفت ابنك النشم. نشم؟ لا نشمي ولا شهم. اي شهم، شوف الشهم.